السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. كل سنه وانتم طيبين. لسه ما زلنا في اسبوع العيد. النهارده ان شاء الله هنعمل طريقه الكباب والكفته مع بعض، طريقه سهله وبسيطه وبيتوتي بطريقه الشيف اميره. ان شاء الله الطريقه تعجبكم ومكونات سهله جدا جدا جدا، احسن من نشتري بره بمراحل. النهارده ان شاء الله تابعوني لاخر الفيديو عشان تشوفوا طريقه الكباب والكفته على طريقه اميره. يلا معايا يلا معايا. بسم الله الرحمن الرحيم. عايزين نسمي بسم الله ونصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله. النهارده بقى هوريكم مكونات طريقه الكباب والكفته اللي بنعملها في البيت بطريقه حلوه ونضيفه ومفيش اسهل من كده. تعالوا اقول لكم مكونات الكفته الاول. انا معايا كيلو الا ربع لحمه مقطعه مكعبات كده، ومعايا هنا ربع كيلو دهن حاطه. بس بصوا شايفين، عايزه اوريكم حته ليا صغيره اهي، والباقي ده دهن دوش جباب من عند الجزار. دول كلهم هعملهم ايه في البراون. ما عندكيش براون في البيت او كبه في البيت ممكن تعمليه عند الجزار، تفرميه عند الجزار. بس لازم توزني الاول كيلو الا ربع لحمه وربع دوش وحته ليا صغيره. ماشي. تعالوا بقى اقول لكم معايا هنا بقى دي بهارات الكفته اهي، دي بهارات الكفته. تعالوا بقى اقول لكم مكونات الكباب. معايا هنا كيلو لحمه مقطعه برده مكعبات صغيره اهو، زي ما انتم شايفين اهو، مقطعه مكعبات صغيره اهي. انا منقياها لحمه صافي ما فيهاش دهن خالص، هبقى احط الدهن جنبها واحنا بنسيخها. معايا هنا عصير بصلتين، معايا عصير طماطميتين معصورين كويس ومتصفيين من التفل بتاعهم. ومعايا هنا ده بقى التفل بتاع البصل اللي احنا عصرناه، يعني ده تفل بصلتين. نعصر البصل كويس اهو زي ما انتم شايفين معايا ناشف ازاي عشان ما يفكش معايا في الكفته. ومعايا ملح وخل، ومعايا معلقه زيت، وبهارات الكباب دي بتيجي من عند العطار، ومعايا معلقه سكر، ومعايا فلفل اسمر، ومعايا بيكم بندر ده مش عارفه اقول الاسم. بيكم بندر ده بنحطه مع الكفته، بيدي الكفته هيشان وطعم حلو قوي، بيخليها هشه وطريه ما تبقاش ناشفه. يلا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. نسيت اقول لكم معايا هنا صويا، هاخد معلقه بس للكباب ده بيدي طعم حلو قوي. يلا تعالوا بقى عشان نبتدي مع بعض. بصوا هنبتدي الاول نعمل ايه تتبيله الكباب. الاول هنرش هنا شويه الخل بتاعنا، نص معلقه خل او معلقه، ورشه فلفل اسمر بسيطه كده، وبهارات الكباب دي بتيجي من عند العطار. ما عندكيش بهارات كباب ممكن تستعملي بهارات لحمه. والسكر بتاعنا اللي هو معلقه، ده بيدي كرمله حلوه قوي للحمه لما تيجي تتشوي. ودي معلقه زيت، دي بتدي تخلي المسام بتاعه اللحمه تتفتح وتتشرب الخلطه بتاعتها وبتبقى طريه مش ناشفه. والعصير الطماطم ده برده بيدي طراوه حلوه للحمه وبيخليها طريه وما تنشفش مننا واحنا بنشويها. والعصير البصل، ومعلقه صويا. احنا طبعا مش هنحط ملح خالص دلوقتي غير لما بعد التتبيله ب5 ساعات ب6 ساعات، ممكن تسيبيها 24 ساعه حسب ما انت عايزاه. بس كل ما تسيبيها في التتبيله كل ما يكون احسن، تبقى طعمها احلى. هنبقى نقلب كده كل الخلطه الحلوه الجميله دي ريحتها حلوه دي اهو. لما نمسح الدلق ده الاول، دي بقى هنحطها في علبه ونحطها بقى في التلاجة اهو. شايفه متغرقه في الصوص بتاعها ازاي اهو، عشان تبقى ايه طريه وما تبقاش ناشفه لما نيجي نشويها.
يبقى ايه، هنحطها في علبه ونحطها في التلاجة لمده 5 ساعات 24 ساعه حسب ما انت عايزه، بس كل ما تقعد في التتبيله كل ما يبقى احلى. تعالوا بقى اقول لكم على الكفته بتاعتنا. ادي معلقه البيكنج باودر بتاعتنا اهي، وادي فلفل اسمر، وادي بهارات الكفته الحاتي دي بتيجي من عند برضو العطار. معندكيش بهارات الكفته ممكن تستعملي بهارات لحمه. ومعايا رشه الملح بتاعتنا، ومعانا البصل بتاعنا. طبعا احنا مش هنحط بقى فيها برغل ولا الكلام ده، هنعملها ايه طريقه الكبابجي، رشه جوز الطيب عشان الزفاره. تعالوا بقى ندعكها مع بعض كده الاول. تعالوا بقى نصيغ الكباب مع بعض. اهو خلاص اتبل بقالي 10 ساعات سايباه في التلاجة. بصوا عمل ايه التتبيله. دي الكفته بتاعتي اهي. تعالوا بقى نبتدي نسيح. حتى انا لا طرحه من الدولاب كومودين معايا. بعتذر يا جماعه. يلا بقى حته دهن كده اهي. دي ضاني نحط بقى حته بصله، بصلايه وطوية، بعتذر لكم على الصوت يا جماعه عشان الاولاد حبايبي ولادي حلوين لسه طالعين من تحت اهي. هنسيخها بقى كده. نجيب برضو حته ليا اهي. هتلوش انت ما شفتش نفسك؟ مفيش هدوم ولا تنزل بيسها؟ حته لحمه بقى كده اهي. بقى معايا انا بقى عايزه اقول لكم بقى انا عايزه اعملها ايه على الجريل احسن من الفحم، لان انا بحس ان الفحم بينشف شويه اللحمه. انا عايزه اعملها على الجريل. انا حاطه الجريل يسخن. حته الليه اقفلها بقى حته بصلايه ولا حاجه. بس انا بس الاول احط حته ليا عشان ما تبقاش ايه ناشفه. طماطم اهي. شايفين بقى بقت جوشي معايا. حته دي ثواني هنا. خلاص بصوا انا شيشت الكباب بتاعه اهو. تعالوا بقى اما نعمل الكفته. بسم الله الرحمن الرحيم. برضه هنعملها برضه على الجريل. استنى اجيب شويه ميه بصل بس ايه معايا. عشان تسهل معايا التصبيع. بصوا هنعملها كده. يلا بسم الله الرحمن الرحيم.
خلاص اهو سيخنا الكفته. تعالوا بقى نحط الكباب في بصوا الجريل معايا بتاعي اهو حامي. تعالوا بسم الله. يعني حاجه بسيطه كده ماده يوميه عشان خلاص كده سيبوا بقى ايه يتشوح. بصوا الكباب بتاعنا وروعته، شايفين اهو. خلاص الكباب بتاعنا كده يعتبر كده ايه، نشيله بقى خلاص. عملناه بقى على الجريل زي ما انتم شايفين كده، احسن بقى من الفحم، تغيير شويه عن الفحم. تعالوا بقى نحط الكفته ونعمل السلطه الحراقه جدا جدا جدا. يلا تعالوا بصوا هنعمل بقى الكفته على الجريل اهي. انا كده حطيت الجريله التانية وسخنتها قوي. انت بقى حابه بقى تاخدي الطريقه وتعمليها على الفحم مفيش مشكله، بس انا بقى قلت تغيير بقى عن الفحم. بيبقى حلو برضه قوي على الجريل على فكره اهي. كده بقى لما ايه تتعمل. وتعالوا نعمل السلطه. بصوا بقى معايا للسلطه البصلتين بيض قشراهم من بدري وسابهم في الميه عشان نطلع الميه بتاعتها، ومعايا 3 خيارات، ومعايا قرن فلفل مشطشط لان الكباب والكفته طبعا لازم جنبهم سلطه مشطشطه، والطماطم. ومعايا بقى البقدونس اهو غسلاه من بدري. تعالى بقى اوريكم التقطيعه، لازم نقطعها تقطيعه طويله. تعالوا نقطع الخضره صغير قوي. عايزه اقول لكم انا بعيده عن البوتاجاز، بس شم ريحه الكفته هيغمى عليا يا جماعه. خلصنا الخضرة. تعالوا بقى من القوطة. الكباب دي بقى بيعملها كبيرة قوي زي ما انتم شايفين كده، بيعملها كبيرة مش صغيرة. خيار هنبتدي نشوح ولا ايه؟ البصل شرايح كده رفيعة.
وفلفل. ده بقى نخرطه بحذر لان مولع مولع. خلاص صغير كده كده كده. خلاص السلطه معانا. انا نحط الخيار بتاع ريحته ايه بقى، عايزه اقول لكم قرن فلفل مصفص على الاخر. يلا بقى نحط السلطه بتاعتنا. نحط البقدونس ونخرطه. نحط شويه شطه برضو تاني، شطه تبقى العمليه ايه مولعه. نحط شويه فلفل اسمر. محطش كمون بقى انا على السلطه، محطش كمون خالص. ليمونه اهي، ليمونه شويه خل والميه. ونقلب بقى فين الملح، شويه ملح نديها تقليبه بقى حلوه كده. ادي السلطه. تعالوا نزود شويه ميه. ادي السلطه بتاعتنا اهي. ما نحطش كمون، الكمون هيخلي الخضره دي كلها تدبل وتموع. الكمون ما ينفعش نحط على السلطه كمون. تعالوا بقى نشوف الكفته. واو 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 واو. ادي الكفته بتاعتنا اهي يا جماعه، اللي بتتعمل على الجريل. ريحتها بقى مشكله بجد، مشكله. سيبها بقى تكمل شوي. الرز بتاعنا اهو اللي هنحطه على الكباب. ادي الكباب بتاعنا اهو، شايفين حلاوه اهو. بصوا بقى، دي الكباب بتاعنا خلاص خلص اهو. وادي السلطه وادي ميه السلطه. يا ريت بقى تدعمونا باللايك والشير، وما تنسوش تشتركوا في القناه عشان يوصلكوا كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.